بردت ça va ولا لا؟ بردت ça va مليح. يعني ديري لنا راح يتكسر هذاك ثاني. ديري له، ديري سكر، ملح، خصو الملح و acide. مساء الخير عليكم. والبغرير نديروه في التبسي. شوفوا اليوم انايا شريت الدجاج تاع l'importation. راح نحكي لكم على ال poulet تاع l'importation اللي bon التليفون تاعي راه نازل بزاف. رايحة نحكي لكم على ال poulet تاع l'importation، ياك. le poulet هذا جربته انايا اليوم ورايحه نعطيكم رايي دركا en direct، ياك. دركا انا هاد le poulet اول مرة نطيبو في الدار. روحوا دوقوه، شهيتكم في الجنه، mais رايحة ندوقو معاكم. Alors كان هنا وراني انا ديتو. في الغدا فاصل. شوفي دوك نوريهم كيفاش نديرو، ولا روحي ما نديرو لهم هذاك فيديو خير، parce que شوفوا البغرير كيما درتو وحده رفداتو عاودت la même chose، ما يقولوش même pas المصدر ولا مين جات ولا. هذا ديري من نقصتي منه، très bien، خلاص ديري له، ديري وخلطيه، هذا خلطيه. شوفوا اليوم احنا كنا في عرس، هذا وين جينا. شوفوا واش رايحة ندير انا. الدجاج ما درت له والو، درت غير الدجاج وحده. OK مساء الخير. قالت لك ماما انا جربته اليوم. وعجبك؟ شوف هاوليكم هما جويجات صغار ماشي كبار. الحاجة المليحه فيهم propre، الحاجة المليحه في هاد le poulet propre. هاوليكم الحاجة المليحه فيه propre، يعني كي غسلتو ما عندي ما غسلت فيه، ما فيه لا شعر لا ريش. الريشة هذيك اللي تجي ريشه وصغيره، و même هذاك الرقيق هذاك اللي قبل ما يولي ريش يكون شعر رقيق، هذاك وما فيش، يعني تكون كيما الشعرة ومن بعد تبدا تكبر تولي ريشه، هذاك الريش تاعو. شوفوا هذا هو الدجاج تاع اليوم، وهذه هي la sauce تاعو. شوفوا la sauce تاعو. ميمي ما نقليولهمش مقلة بطاطا، ما يحبوش. سقسيهم لا نقلي لهم البطاطا. حندوقوا معاكم. بسم الله، شهيتكم في الجنة، لا فرشيطه لا موس. ها بسم الله. صراحة كذب حرام. صراحة نقول ولا ما نقولش؟ نقول لكم رايي في الدجاج هذا ولا لا؟ لا نقول ولا لا؟ لا احضروا معايا باش نعرف. ميمي روحي قراي لي شوية les commentaires. كاين البغرير نزيدو بال، كاين شلاطه تكفي. قراي لنا شوية les commentaires ميمي، قراي les commentaires ميمي. خصني تشوفي نديرو هنا وقراي لنا شوية les commentaires هكا باش تشوفي مليح. وانا اي الظلمة بصح الظلمة parce que ما كاش. ميمي سيري جيبي لنا l'éclairage s'il te plaît. ما في مالا ديري هذاك الروز هنا وديري عندنا روز. شوفوا تشوفوا عندي بغرير، الله الله عليه. قلت لكم وحده كيما درت البغرير رفداتو سخون يغلي، واش دارت له؟ نحات الفارينه اللي انا درتها، وكنت قلت لكم تقدروا ديروا سميده ولا فارينه، ودارت كاع les étapes كيما درتهم. على الاقل قولوا منين جبتي la recette، على الاقل c'est vrai هاد la recette ماشي تاعك ماشي، بصح انا واش زدت الاضافات اللي زدتهم، ماشي ترفدوا la recette سخونة تغلي من عندي تروحوا ديروها وديروها شغل ما على بالكمش، وزايده خاصة فيها في sponsor نتيا. Il faut pas، لازم واحد يعرف كيفاش كي ديري des recettes، ما تديش من افكار الناس، ديري افكارك. هذا هو علاش ماشي مليح في les réseaux sociaux، يجيك واحد مبتدئ يدي la recette تاعك ويعاودها لك، وكاين ثاني واحد اخر راهو داير حاله la recette اللي نديرها اليوم يعاودها غدوه. لا لا، خدموا ريسانكم وخدموا وحدكم. درت المشوشه ومن بعد نحكي لكم حكاية المشوشه. شنو المشوشه هذيك اللي تحرقت لي؟ بعد نحكي لكم حكاية المشوشه. يا يما سيمبا جا ميمي. ارواحي ليه، ارواحي، طلع فوق ال potager شم ريحه الدجاج. قلت لكم نحكي لكم على هدايا اللي واحد كل ما ندير حاجة يعاودها. هذا راهو يخدم يعاود les recettes. هادو الناس اللي يعاودوا les recettes مازال ما فهمتهمش. C'est vrai، انا ندير recette à ma méthode، انت دير recette à votre méthode. ماشي انا ندير story اليوم تشوف story، انا وليت les stories اللي نحطهم من ما نهبطش la vidéo tout court، غير يديروها ما نهبطهاش. ما تكونش la même recette، une autre recette différente فيها les astuces، فيها beaucoup de choses. كاين تاني واحد اخرى، كاين تاني une autre personne تعاود les astuces تاوعي. Il faut pas الدجاج كيما نقيت الدجاج، ما l'astuce تاعي c'est vrai عاودي، بصح قولي بلي شفتها عند مدام خديجه. Il faut pas ديري نتيا ومن بعد تعاودي هكذاك برك. Alors الدجاج نقول لكم ولا لا؟ لا نقول لكم على الدجاج ولا لا؟ لا هذا الدجاج تاع l'importation. شوف هاو ليكم طاب بالطبع والشان. الحقيقة بنين بزاف، طري يذوب في الفم. شوفوا يذوب يذوب، هاو ليكم شوفوا شوفوا تحمر يذوب. شوفوا شفتوه. كم عندي البغرير هادو deux poulets. وشنو الحاجة اللي ما عجبتنيش في الحقيقه؟ يبيعوا غير بالزجاجات، يبيعوا غير بالزوج. ما شاء الله تبارك الرحمن عليك وعلى ميمي. مايار نهله ما فهمتكش واش معناتها مشمخه، عاودها ما فهمناش. وشنو اللي ما عجبتكش بزاف؟ مساء الخير سيده خديجة، واش راكي؟ والله الحمد لله. ماشي غير كلش كلش، شوفوا اللي نديرها تعاود، اللي نديرها خدموا عقلكم وديروا حاجة كيما انا. Même كي كنت في سميرة تيفي انا ندير la recette، وهما شوفوا قبل ما تجوز تاعي في l'émission هما شوفوا يسمعوا اللي درت هذيك la recette وتتعاود كامل. C'est vrai يقولوا بالك ترند، بصح هضر عليا، هضر عليا وين جبتها؟ ماشي انا نحط la recette وما طاف تعاودوا la même chose. هذه خدمتها حتى خدمتها للمرجان، خدمت لهم البغرير. كي تخدمي البغرير الماركة خدمي la recette تاعك ماشي تاعي. À ma méthode بدلتي الفرينة ودرتيها السميد، non. الطارطه تاعك عاودوها تمتم. يا ودي ماشي غير la tarte، قلت لكم وحده تاني الدجاج à ma méthode دارت حتى l'astuce تاع الخدمة اللي نخدم فيها بال produit تاع لايف. لا لا ديروا les astuces تاعكم، عندكم عقلكم، ماشي انا نخمم وانت تخدم. Non c'est faux. وين هو الروز مليح مليح. انا جربته في الطياب ما عجبنيش، بصح محمر تبلتو ليلة كاملة وطيبتو جا بنين. شوفوا انا يعجبني في طيب دوك الطياب مازال ما طيبتش به. Bon هنايا وعاجبني هنايا ال poulet هذا، هاوليكم عطيهم يشوفوا مني، عطيهم شوفوا هاوليكم le poulet هذا انا عجبني في البنه تاعو وجاي صغير وكيما مي سير مي وقيلا دجاج برازيلي ماشي مكسيكي. برازيلي. والله غير على بالكم انا هاد ال détails des fois كي نكون نحكي هاد les détails شوية يهربوا لي، معليش c'est pas grave. شوفوا انا عندي اليوم بغرير، درنا بغرير. شوفوا داك البغرير داك الزين وديك الخفة. كاينه وحده دخلت لي تكومونتي عندي على البغرير، اروحي نقول لك على البغرير ونحكي لك الحكاية في نفس الوقت. شوفوا ناس زمان هذا بنين مين؟ هذا بنين. شنو؟ شوفوا روحوا نحكي لكم الحكاية. قلت لكم شوفوا واش نحكي لكم على الحكاية. نحطوا البغرير ونحكيو انا وميمي. خليني ميمي ما نتوان انا وبنتي ما انتبهتوش. جربت الخبز كسرة جاني هايل، انا من تونس. الله يبارك، ربي يحفظك سيده. سخني سخني. قلت لكم شوفوا نحكي لكم على واحد الحكاية. وحده عاودوا بداو يعاودوا في المشوشه ويقولوا المشوشه ما يجيش فيها la vanille. وحده تقول المشوشه ما يجيش فيها السكر، وحده تقول ارواحوا نحكي لكم، وبداو يبعثوا لي ويقولوا لي هذه ماشي هكذا وهذه ما. ارواحوا نحكي لكم الحكاية وتبعوني مليح. قال لك واحد النهار واحد المراة طيب حوته. نقعد لكم هكذا باش. عطيني la chaise ميمي. واحد المراة قال لك طيبت الحوت وبنتها صغيرة قدامها تشوف فيها كيفاش راهي طيب في الحوت، ياك تشوف فيها كيفاش راهي طيب في الحوت. سقساتها قالت لها ماما علاش قسمتي الحوته على ثلاثة؟ قالت لها صبت يما تقسمها على ثلاثة، نقسمها على ثلاثة ونطيبها. زادت هذيك الطفلة كبرت و bon هذيك الطفلة راح سقسات مانها، قالت لها ماني وعلاش نتيا الحوته تقسميها على، سقسيت يما علاش طيبي الحوته تقسميها على ثلاثة؟ قالت لي على خاطرش شفت يما تقسمها على ثلاثة وليت نقسمها على ثلاثة. راحت لمانها ليمات لمانها سقساتها قالت لها ماني وعلاش تقسمي؟ قالت لها انا شفت يما، يعني جداتها، قالت لها انا شفت امي تقسم الحوته على ثلاثة، تبعتها. راحت لام لمانها الاولى اللي كانت تقسم الحوته على ثلاثة، قالت لها جداتي وعلاش تقسمي الحوته على ثلاثة؟ قالت لها يا بنتي انا كانت عندي طنجره صغيرة كنت باش ندير الحوته لازم نقسمها على ثلاثة. يعني هنا الناس تاع بكري كانت ما عندهمش la vanille باش يديروها في المشوشه، وبكري ما عندهمش باش يديروا يعني هادو المعطرات وهادو ما كانش. دوك ال vanille حاجة جديدة علينا، المازهر ما كانوش يديروه بزاف، ما كانش disponible في الدار. بكري واش كان عندهم في الارياف؟ كاين عندك البيض والدقيق، وكانوا يستعملوا الحاجة تاع الدار، يعني الانسان كان يخدم بواش عنده في الدار، هادو الحاجات التقليدية تاع زمان. انت كي تجي تقولي لي راكم تبدلوا في les recettes، au contraire انا راني نجتهد باش ندير الوصفات التقليدية الجزائرية. كنت في العرس وما نحيتش صوالحي، يا يما سخانه. قلت لكم كي تكونوا مثلا هادو الحوايج، كي تكونوا تحكيو في الحكايات فهموا علاش ناس زمان ما داروش هذيك الحاجة، فهمتوني؟ الانسان هذا عنده عقل، ربي يميزو بالعقل باش يخمم وعلاش ما تتبعوش. انا حكيت لكم حكاية الحوته، اخرتها الجدة اللي كانوا يتبعوا فيها عندها قدره صغيرة قسمت الحوته على ثلاثة. انسان عنده العقل. انا دوك ندير السكر في المشوشه، انا سجلت لكم la vidéo باش تشوفوها بلي ما ينحرقش، ما ينحرقش المشوشه، ما تنحرقش كي توقفوا عليها. هذاك علاش انحرقت؟ parce que انا ما وقفتش على المشوشه. هذا ما كان عندنا la vanille، نستعملوا la vanille نعطروا بها المشوشه. تحبوا تعطروها ب le zeste de citron، تحبوا تعطروها ب la vanille، نتوما حرين على حسب الذوق تاعكم. المشوشه تقعد اومليت ولا مسكوتشو، تقدروا تسموها كيما حبيتو، اومليت تاع النافسه ولا مسكوتشو في المقله. عطروها كيما حبيتو، عسلوها كيما حبيتو، وحتى تحبوها بالفارينه ولا بالدقيق، حتى اصلها يجي بالدقيق. هنا عندنا البغرير اللي درناه، عسلين باباكو عسلين. شوفوا هنايا ميمي جيبي الروز، ورينا كيفاش حديريها بالروز. شفتوا la sauce؟ هاي ليكم la sauce، درتي la sauce ميمي؟ la sauce للروز. شوفوا la sauce اللي بقات، اللي هبطت من الدجاج، كتشوفوا. شفتوا انا سجلت لكم la vidéo. نديروا لهم هكذايا شوية من الفوق. وراهو الروز، عندنا الروز تاع البارح، هو الروز normalement ما يباتش على بالكم، بصح شنو يتكل normal ما يدير لنا والو، ماشي بزاف. كثرت له بزاف، سمعتوني؟ يعني الانسان الى انسان هو ما يفكرش، ياخذ راي ولا ياخذ من عند الناس اللي تفكر وتجيب جديد وتعرف تجدد وتعرف تضيف الاضافات المليحه للمطبخ التقليدي الجزائري، فهمتوني؟ واش نعطيك حاجة باش ما يصفرش؟ هذه الطفلة، هذه الطفلة ما تصفرش. هاي هكذا نهبطو هاد la sauce البنينه. الله الله قصدت واش درت؟ لا لا، هي ديك البنه البنينه والله العظيم غير بنينه محمر والله. تعرفوني انا ما نعرفش نكذب عليكم، ياك انا ما نعرفش نكذب. والحاجة المليحه في هاد ال poulet le prix تاعو، الثمن تاعو بزاف مليح. يعني كي نقولوا le prix تاعو مليح صح بزاف مليح، رخيص بنين. وشنو كيكونوا عندك الضياف زجاجات ما يكفوش للضياف، هذه زجاجات ما يكفوش للضياف. عطيني تشوفي راهو الروز، ديري الروز. هاوليكم هذا قلت لكم تاع البارح، نحطو غير هكذايا شوية شوية، ما نشبحوه ما والو. ها نحطو شوية شوية parce que رانا حنايا كلينا القيمات في العرس. وانايا على بالكم انا كي نروح للعرس عندي واحد الطبيعة، ولا نروح معروضة ولا ناكل لقمة ومن بعد واش ندير في العرس. بصح اليوم ما جبتوش ولا غير نسيتو. شفتوا هذاك tellement نشبع ما نخممش، ندير هذاك اللحم تاعي نديرو في الخبز وزعما باش نديه معايا، فهمتوني؟ شوفوا انا كي نمد لكم les recettes نمدهم لكم les astuces. الله الله. شوفوا هنايا يتعسل لكم بيبي، هيا نقلب لكم. شوف هاي ليكم، هاو ليكم le poulet. ندوروا الدجاجة خير، هاي هكا ندوروا هكا وشوفوا شهيتكم في الجنة. هي ليكم ميمي راهي تعسل. الله الله. شوفوا داك العسل، عسل ثقيل، ماشي هذاك الزغر واش يقولوا الماء والزغاريت. شوفوا هذا البغرير ناكلوه comme dessert، فهمتوني؟ البغرير راح ناكلوه à la fin، à la fin ناكلو البغرير كيما ناكلو اللحم الحلو، un dessert ناكلوه. بصح وريه لهم كيفاش داير بغرير. هو بغرير، شوفوا البغرير هذا à la va-vite. هذا البغرير ماهوش بغرير تاع هذا البغرير. شوفوا شاهيناكم في الجنة. اسمعوا داك الصوت، سمعتوه؟ ما يتعجنش. شوف شفتوا البغرير، بغرير اللي ما يتعجنش، ماشي كي تحطي الورقة على اختها تولي لصقه. ما كي تشهي فيهم ميمي، حرام عليك. حطي فوق الطابله. شوفوا البغرير اللي كي ديروا له هكذا يلصق، ماهوش بغرير. ها البغرير اللي كي ديروا له هكذا يلصق، ماهوش بغرير، فهمتوني؟ هذا هو واش حبيت نقول لكم. الروز زدتو هنايا، ماني حنزيد لهم والو. ال poulet ها شفتوا ال poulet، راح نوري لكم كيفاش طيبتو. درت له la marinade وكيفاش نديرو هذيك la couleur. هذه قالت لكم راهو دخلوا شوفوا الماركة تاعو اسمو، راهو مذبوح، ذبحوا. شوفوا مادام الطريقة الاسلامية وافقت انه تدخلوا للجزائر معناتها حاجة حلال. مادام الدولة وافقت تدخلوا للجزائر معناتها حاجة حلال ومرخصه، ورانا في دولة مسلمة. نجبد لهم وحده من ال congélateur. شوفوا كيفاش يجي، شوفوا كيفاش يجي، ويجي مغلف هكذا و congelé، هاوليكم مغلوق bien. والحاجة المحيره جنب بلاد الناس هكذا مكاشتي بالسومه هذه. فهمونا هنا كاين خلل يا ناس، كاين خلل، كاين خلل، كاين خلل. واللي يجي يقول لي ماشي مليح، واللحم هذاك الاحمر هذاك la viande de bœuf اللي يجي يقول لنا هذيك ماشي مليحة ولا راهي، نقول لكم راكم غالطين. هذه حكاية تاع تاجر. انايا كمستهلكه نقول لكم هذا راهو هايل، نقول لكم تقدروا تشريوه وتجربوه وتطيبوه ولا باس به، انا عجبني. وحاجه واحدة اخرى، 150 دولة مسلمة يستهلكوه، 150 دولة مسلمة، سمعتوا؟ منها الامارات، السعودية، معناتها استهلكوه. ديروا في بالكم باللي هذا وين؟ من البرازيل. هذا برازيلي، شركة برازيليه مولاها مسلم. شوفوا الجزائر دولة مسلمة، تعرفوا باللي احنا ما يسنيولكش على حاجة في الجزائر حتى تكون فيها كل المعايير الدولية، d'accord؟ هذه قالت لك حنا تاني في البليده نتعشاو به كيف كيف، المديه والبليده la même chose، نفس التقاليد. البليده والمديه، البغرير نطيبوه نفطروا به ونتعشاو به وعادي. البغرير ميمي روحي صوري لي هذوما. ديري هذاك، سمعتوني؟ انا جربتو هايل، بصحتكم يا نانو نينا. وشنو هذا اللي جايف؟ ماميتا يا ماميتا، قولي بسم الله. واذا كانت حاجة صح كيما راكي تحكي، ربي كاين مسؤول عليها. ماشي حنا، الذنب ما يكونش علينا وصحتنا ما راح يصرى والو. شوفوا كي تشوفوا يعني في الدين يقولوا بلي بسمل وقول بسم الله وتكل على ربي وكل. بصح هذا راهو مذبوح على الطريقة الاسلامية وعادي، يعني ماهوش ما فيه ريحه، ما فيه البرة، ما فيه ريشه، ما فيه شعره. طيبوه directement، كردتو بالموس، ما فيه هذاك التكرار تاع التراب. مغسول، نقول لكم تعرفوا شنو مغسول؟ مغسول ونقيقي يشعل. بيض يشهي. بيض يشهي. تعرفوا الدجاجة كي تكون الدجاجة ماشي مغسوله تهبل. alors واش نقول لكم، انا وميمي هذا وانا جينا من العرس، مثلا ما ديماكيينا ما والو، مازلنا كيما جينا، نحينا غير ال rouge à lèvres راح في الحق. عجبتوني، راكم تهبلوا. رانا توام اليوم، انا لابسين كيف كيف. كنديرينا هذاك المسمن مقلي ويتعسل. راهو كاين في اليوتيوب، دخلي ديري مسمن. ديري مسمن خديجة جكون، ديري مسمن المقلي خديجة جكون يخرج لك. انا قسنطينيه ومزوجه في البليده وبنتي متزوجة في المديه. ايه الله يبارك، ناس قسنطينه الله الله. شوفوا بليده والمديه، يا حنا دايين من عندهم يا هما دايين من عندنا. خدوجة بغيت نسقسيك على بقلاوه طايبه مليح بصح دارت فقاعات صغار من فوق من واه. قبل ما طيبيها حكمي البرا وتقبيها قبل ما طيبوا البقلاوه يا ناس، باش ما دير لكمش هذوك، باش تتورق وما دير لكمش هذوك النبابل. تقبوا البقلاوه، تقبوها مليح. هذا ما كان، c'est tout. نحييك من مستغانم. تحية كبيرة للمتابعين من كل مكان، في كل مكان. راكم نقول لكم دجاج برازيلي بنين وسومه في المعقول. انا معقول بصح كنت ضيفه وطيبوه وكليتو عجبني. شوفوا سومتو معقولة، والحاجة اللي ما عجبتنيش انا la vérité يبيعوه غير بالزوج، كل واحد يدي زوج. علاه؟ عندي عرس حبيت ندير به، علاه؟ اليوم ندي انا وغدوه يدي الاخر، غدوه يدي الاخر وخلاص. وشنو علي يبيعوه غير les grandes surfaces اللي عندهم congélation، اللي عندهم ال matériel de congélation، كيما les grandes surfaces اللي عندهم هما اللي يبيعوه، كيما les boucheries ما عندهمش، اللي عندهم ال congélateur عندهم les conditions هما اللي يبيعوه، اللي يبيعوا. تحية من الناس القليعه من حدود سويسرا. زاغا ماري، زارا زاغو ماري، ما نشوفش انايا ميري. مرحبا بك يا زاغا، وتحية كبيرة للناس القليعه والناس المغتربين في سويسرا وفي كل مكان في العالم راهم يتبعوني على الفيسبوك. تحية خديجة متابعه من ولاية ميلا. مرحبا بناس ميلا وناس الشاويه وين ما كانوا. اليوم كنت في واحد العرس شاوي هايل. بصح شنو كاين واحد الحاجة يا صحاب les salles des fêtes، راكو les investissements، c'est quoi investissement؟ لازم تريح ال client تاعك. انا كي نجي للصالون ما نلقاش climatiseur، ويولي عروقاتي تتسايلو، ديك العروسة مسكينه ما تعرف لا تتصدر ولا واش دير. salle des fêtes فيها deux climatiseurs تاع دار، اصرف شوية باش تدخل بزاف. كلام اللحم، الكلاو اللحم بعضاهم بالنميمة يحسبوا على الدجاج لا حلال ولا حرام. ايوا كاين راهم ياكلوا في اللحم الحيين، يعني لحمي انا كي يتكل، يعني كاين اللي ياكل في اللحم العباد وجاهم لحم الدجاج. يعني لا شوفوا رايحين طيبوا بالدجاج، ديروا وصفات اللي نديرها لكم انا وتشوفوها بلي غالية. كيما ديك النهار طيبنا، واش طيبنا لوبيا مقلية، وهذيك اللوبيا وشحال بنينه، recette magnifique، الهبال مهبوله بالبنه. تحية ليك من تلمسان. اهلا بناس تلمسان، بناس بزيانيين، ناس الغرب الجزائري. ميمي راكي عجبتني اليوم ما شاء الله. شاف تاعنا شنو قالت لك مزينتك وبالطبع. الله يسلمك، ربي يحفظكم ويخليكم لينا. مرحبا خديجة، هذه شكون؟ جمانه محمد. مرحبا خديجة، نتبعك من غردايه. اهلا بيك. لا هذاك تاع. تاع انا مانيش حاله حانوت وما عنديش حانوت، لا في عين بنيان ولا في بابا حسن ولا في بلاصة واحدة اخرى. انا مانيش حاله. الناس اللي تقول لي راكي حاله وهذاك المحل تاعك، لا لا، انا ماشي تاعي. انا كنت خدمت، وريت لكم بلاصة وين تروحوا، ça fait longtemps. انا ما رانيش حاله لحد الان، مازال ما رانيش حاله. كي نحل نقول لكم، اذا كتب ربي وحل نقول لكم، ماشي ما تقولوش وحدكم نتوما. كي تقولي لي درتي تكميم درتي معاه؟ درتي تكميم وحده ولا درتي معاه تحويل مسار المعده؟ لا لا، هذاك هو اسمه الساسي. انا درت تحويل مسار المعدة والحمد لله اليوم راني هايله، الحمد لله يا ربي راني هايله، je suis satisfaite. دكتور بن شتوح منير يعطيه الصحه. ما شاء الله عبد الله الباهيه. بال hachoir؟ ها؟ تنجم دير البغرير بال hachoir؟ Bien sûr تقدري ديريه بال hachoir. وشنو، شوفي la quantité اللي يرفد لك 3 كيسان. تحبي واش ديري؟ خلطيه بال fouet ومن بعد رحيه بالعقل، parce que ال hachoir ما نظنش يرفد لك. تقدري ديريه بال hachoir bien sûr. دوك يبرد العشاء ميمي. ايوا ما تعشاوي. Surtout البغرير سقيتيه بالخير. هيا نتعشى. ما قدرتش انا نصبر على البغرير. شوفوا البغرير يهبل. شوفوا كاين حاجه، attention حوايجك. حطي لهم يتعشاو و نقولوا العروسة تاع اليوم نهال، نقولوا لها بزيان السعد وربي يهنيها ان شاء الله، و ان شاء الله تفرح بوليداتها ان شاء الله، الذرية الصالحة يفرحوا بها باباها ويماها ان شاء الله يا رب العالمين. وحنا نقول لكم صحة عشاتكم وصحة سهرتكم وصحة قعدتكم الزينة. حبابنا نتوما اللي تبعونا في كل مكان، نقول لكم الحمد لله كي راكم بخير. نتلاقى بكم ان شاء الله الايامات الجايين. نهبط لكم les recettes اللي دائما نخيرهم لكم على حساب واش نعرفكم راكم مسحقين. دايرة les mèches ولا صبيغه؟ لا لا، هذه couleur درتها عند فؤاد خراز. هاد la couleur درتها chez فؤاد خراز. وشنو خلاص خرجت la racine. شوفوا خرجت la racine، لازم نعاودها. كنت تشوفوا فيها، ها هي la racine خرجت. شوفوا la couleur تاع شعري كلير، راهي خرجت la racine صافي. علاش؟ شوفوا دوك نحكي لكم واحد الحاجه. علاش كنت تشوفوا في la couleur تاع شعري كيفاش دايره، ma couleur claire، ها la racine تاعي كلير صافي. كي تكون la couleur claire، la couleur de base claire، les couleurs ما يخرجوش كيما يخرجوا للناس الاخرين. يعني باش تعرفوا برك، la base هي اللي تحكم على اللون كي ديروه. S'il vous plaît la recette de la marinade de poulet. نهبط لكم la recette ان شاء الله وتشوفوها. ما شاء الله احنا نحبوا الناس الطيبة مثلكم. Merci beaucoup، ربي يحفظكم ويخليكم لينا. نشوفوا les commentaires اللي ما قريناهمش. Oui، هذاك هو اللي درتو انا وميمي بنتي، وحنا نديروه في المديه. يعني ما قلتش مدانيه، في المديه نديروه. درك في المديه من بكري يديروه الناس المديه. درك كاين كل واحد واش يسميه في بلادو، درك ما على باليش واش يسميوه. يعني دركا انا في المنطقة تاع حنا رانا نشوفوا انا واش راني ندير. درك انا مازال ما درتش كاع الجزائر، لازمني في كل ولاية نقعد شهر باش نقدر نعرف. دوك لازمني نروح كيما يقولوا للحضري والعربي، لازم نروح ليهم حضوري وعروبي باش نقدر نعرف الاطباق التقليدية الجزائرية في كل الجزائر. دوك انا ما نقدرش نعرف هكذا واش عندنا واش ما عندناش. واش ندير؟ نهبط طبق على الفيسبوك ونسقسيكم نتوما واش تسميوه، واذا عندكم هاد la recette وين نتوما، باش نعرف الوصفات التقليدية الجزائرية وين كاينه وكيفاش كاينه. فهمتوني؟ فهمتوني واش حبيت نقول لكم؟ هذه هي الحكاية تاع اليوم. نين واش انت وين نروح نلقاك؟ سمعتوني؟ نزيد نشوف les commentaires ونروح parce que كاين الاولين. السلام عليكم اختي. شوفي. هذه اللي قالت لي نديروا لها قرصة ملح. روحي نقول لك، شوفي شوفي مدام، انت ما عشتيش في بكري، انت لقيتي الوصفة اليوم. انا نحكي لك على الحوته، حكيت لك على الحوته، هذا commentaire important. البيض الناس ما تحبش ريحه البيض، الملح ما ينحيش ريحه البيض، ياك؟ هذه دوك اليوم راهي حلوه. تشارك بكري ما كانوش يديروا له la vanille، يديروا له غير المازهر، والمازهر مقطر الله الله. درك نديروا له المازهر المشري من برا، فهمتيني؟ درك انا recette فيها البيض وتجي حلوة وفيها ريحه البيض قاصحه. ريحه البيض باش تروح ريحه البيض لازمنا la vanille ولا le zeste de citron ولا le zeste تاع التشينا باش نحيو هذيك الريحه. دوك هنا الاذواق، انا درت la vanille، انت ما تحبيش la vanille ديري قارص. وكيف ما كانت مشوشة بيض وحده ماشي بنينه tout court، ماشي بنينه، انا ما ناكلهاش، نكذب عليك. ولو كانت تكون بالعسل الحر ما ناكلهاش. كون ما ندير لهاش la vanille وندير لها شوية تاع السكر لداخل، ندير لها الزيت باش تخففها، هذاك البيض تولي بلاستيكه. ما نكذبوش على بعضنا حاجه. حنا انا راني نحسن، انا كي تجيب recette ندير لها الاضافات، ماشي باش نقص منها، لا لا، باش نزيد لها في القيمة نتاعها، في الذوق تاعها، في الطراوه تاعها، في الهشاشه تاعها. وين وصلت la pâtisserie française؟ ولات la pâtisserie fine. لو كان جينا كيما انتي يا مدام فاتي فلور، كان جينا كاع les Français كيما انتيا، eh ben كون les Français كون راهي مازالوا les éclairs ومازالت la pâtisserie de base مازالها الدور. il faut pas تكونوا هكذا، لازم الانسان جربي، اذا عجبتك عاودي ولا ما عجبتكش خلاص ما تعاوديش، c'est tout. ديك النهار درتها قدامكم في ال direct، شفتوها تجي éponge. il faut pas تشوفوا هكذا، جربوا ومن بعد قولوا لنا رايكم. وما تنساوش بلي انا نحبكم وماذا بيا ديما نقدم لكم وصفات. وانتوما اللي فاتتكم الحكاية تاع الحوته والجدة وبناتها كيفاش باش ولاو يقسموا الحوته على ثلاثه، ماهيش حكاية هذيك، حكاية شافت وبدات تقلد. بصح بنتهم الصغيرة كانت اذكى، حفيده كانت اذكى منهم، وراحت سقسات وعلاش تقسموا الحوته على ثلاثه، وعلاش تقسموا الحوته على ثلاثه؟ اخرتها طنجره صغيره. واش نقول لكم؟ نقول لكم الحمد لله كي راكم بخير، ونتلاقاو ان شاء الله كل يوم بخير. سلام.